السلام عليكم المتتبعين الاعزاء ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وبصحه جيده ان شاء الله. الوصفه ديال اليوم غادي نقدمها لكم. هي عباره عن وصفه ديال ازاله البرد من الصدر، تصلح للوليدات الصغار مع هذا البرد هذا قاصح، وبغيت نشاركها معكم حتى نتوما تستافدوا منها. بالنسبه اللي عندهم الوليدات كيكحوا بزاف، هذا فيهم ديك الكحبه بزاف قاصحه في هذا البرد. انا يلاه بداتهم وبشحال هادي ما درتها. دابا قلت غادي نديرها في هذا البرد هذا، منها يستافدوا منها الوليدات ومنها تستافدوا منها حتى نتوما باش تكون الافاده عامه. نخليكم مع المقادير اللي غنحتاجوا لهاد الوصفه. كنحتاجوا للشريحه. كنعرفوا بان الشريحه غنيه فيتامين دي، وكتصلح للعظام، زوينه والفوائد ديالها غنيه عن التعريف. وبالنسبه لهنا عندنا الثومه الحمراء كناخدوها، وعندنا كنحتاجوا لزيت الزيتون. هذه هي الوصفه الرئيسيه. بالنسبه لهاد الشريحه هذه كنكونوا رطبناها في الماء دافي، نخليوها واحد ساعه هكا تقريبا مرطبه، باش يسهل علينا نزولوا لها هاد الراس هذا هاد الاخر ديالها اللي كيكون هنايا، وباش نفتحوها بالسكين كتجي عندنا سهله. ونقيو الثومه، وغنحتاجوا الثومه حمراء. كناخذوا غير الرؤوس هكا، الرؤوس ديالها كنحلوها. هي من الاحسن تكون الثومه الحمراء هي اللي كتصلح مع هذه الوصفه. غادي نقيو هاد الحبات هادو ونرجع لكم. من بعد ما نقينا هاد الريوس ديال الثومه جيدا، ها القشور ديالهم، هاد القشور ما ترميوهمش، جمعوهم في شي بلاستيكه وخليهم حتى غادي نديروا لكم واحد الوصفه ديال الشعر. غادي نحتاجوا فيها هاد القشور ديال الثومه وقشور ديال البصله. المهم بداو تجمعوهم حتى ندير لكم فيديو خاص به. بالنسبه للثومه حنا قشرناها. بالنسبه للشريحه ها حنا حيدنا لها داك الرويص وحليناها على نصف باش غادي نعمروها، والزيت من بعد. دابا غادي نجيبوا الكسكاس، راه كنت دايره كيسخن. غادي نجيبوا الثومه وغادي نحطوها في وسط هاد الشريحه هادي ونديروها في الكسكاس باش تفور. من بعد ما عمرت هذيك الشريحه كامله بالثومه وبقاو لي شي حبات ما معمرينش بالثومه، درتهم حتى هما لتحت، وغادي دابا نديروه يفور. ودابا غادي نديروه في الكسكاس هكا فوق البوطه في البرمه، وغادي نغطيو عليه بالغطايه ديالو، وغادي نخليوه حتى يفور من نص ساعه حتى لساعه الا ربع، حتى يفور جيدا. نقيسوه بيدينا نلقاوه رطب، عاد نحبسو عليه، وديك الساعه نكمل معكم الطريقه ان شاء الله. بعد ما مرات ساعه على التفوار، ها هو دابا راه كيولي رطب. ها نتوما كتقيسوه بيديكم راه رطب. دابا غادي نشدوه، غادي ندوزوه في الطحانه، هاد الطحانه اليدويه اولا الهاشوار ولا اي طحانه عندكم ممكن تقضي الغرض. انا غندوزو دابا غير في هادي، غنطحنو هو وديك الثومه. هادي كتقضي الغرض دغيا تتذوب، هذيك كطحنها. انا غنطحنها كامله ونرجع لكم. من بعد ما طحنا هذاك الكرموس وديك الشريحه او التين مع الثومه، دابا غادي نضيفوا ليها زيت الزيتون، هكا شي 3 ولا 4 المعالق كبار هكا. وغادي نضيفوا العسل اي نوع عندكم. انا غادي نستعمل شويه من الدغموس، اللي عنده ديال الدغموس يدير ديال الدغموس، اللي عنده ديال الزعتر يدير ديال الزعتر. هذا ديال البرتقال، اللي بغى يدير البرتقال يدير، او اي نوع من العسل ديال اي زعما على من راعي اي نوع ديال العسل. وبالنسبه اللي عنده حتى ديك الشهده ديال العسل هي احسن، ولكن الواحد يكتفي بالنوع اللي عنده ديال العسل.
كيقضي الغرض. واللي ما عندوش العسل الاخر يدير غير زيت الزيتون، راها فعاله. صافي تنبداو نخلطوا شويه باش نستافدوا من الفوائد ديالو، حتى الوليدات يستافدوا منه. غادي نضيف واحد المعلقه من هذا ديال الدغموس هكا، وغادي نضيف هذا ديال الزعتر، هذا غناخذ منه حتى هو ملعقه. مع كتكون المناعه ديال الانسان في هذا البرد كتكون ضعيفه دغيا، الواحد كيتقاس بنزلات ديال البرد هكا. وغناخذوا ملعقه من هذا ديال البرتقال. صافي وغنحاولوا نمزجوا هاد العناصر هادو بعضياتهم هكا. راه دغيا تيتمزج مع مازال سخون، نديرو بحال هكا. ودابا بعد ما خلطناه حتى نسجم داك العسل وزيت الزيتون مع هذاك التين، دابا غادي نديروه في واحد القنينه معقمه يعني، ها هي. وغادي نديروه فيها، نعمروه فيها بهذه الطريقه. وهو كيتعطى للوليدات ولا الناس الكبار يعني فوقاش كيستعملوه في الليل منين كيبغيو ينعسوا، تعطيهم واحد المعلقه منه وكينعسوا هكا حتى تعمر. بلاتي نكبو حتى هاد الزيت الزيتون اللي كتبقى هنا. فهو كيجي كمربى، يعني ممكن تناولوه حتى بالخبز هكا في الكوتي، وقيتات الكوتي ديالنا. ولكن هو كدواء من الاحسن يتناولوه الوليدات والناس اللي مرضين ولا كوقايه من البرد. من الاحسن يتستعمل في الليل وينعسوا باش كينقي لهم الصدر ديالهم من النزلات ديال البرد، وكينقي لهم حتى الصدر كحمايه من البرد. وكنغطيو بواحد شويه هكا، شويه زيت الزيتون صافي. وكنديروا لها بحال هكا باش كيدوز على جميع الجوانب صافي. وكنسدوه يعني في قنينه محكمه الاغلاق صافي. وكنبداو نتناولوه كل ليله مع الوليدات ديالنا والعائله ديالنا باش يستافدوا من الفوائد ديال الكرموس والفوائد ديال الثومه والعسل والزيت. وكنتمنى تعجبكم الوصفه ديال اليوم وتستافدوا منها، وتجربوا هذه الوصفه لوليداتكم ولعائلتكم. طبيعيه احسن من حاجه مصطنعه. كنتمنى تعجبكم، وانا درتها باش تكون الافاده عامه. كاين الناس اللي ما تعرفوش هذه الوصفه هذه، وكاين الناس اكيد كيعرفوها، ماشي العامه راه ما كيعرفوهاش، الاغلبيه راه كيعرفوها. ولاني شاركت معكم الطريقه ديالي كيفاش كندير لها، وكتبقى مده طويله ما كيطرى ليها حتى حاجه. ولا عجبتكم الوصفه ديال اليوم ديروا لي لايك وكتبوا لي التعاليق زوينه كما ولفتوني دائما. وكنشكركم على الدعم ديالكم، شكرا جزيلا لكم. وشكرا على المشاهده.